عسلامة لي زامي ومرحبا بكم في فيديو جديد sur ma chaîن Let's Learn مع فدوى. الفيديو نتاع اليوم فيه دو بارتي. ثم شكون في لي كومونتير في اخر فيديو عملته في لاشين يوتيوب نتاعي قال لي كيفاش نعملوا لي زانيماسيون في بور لي كا ديوتيليزاسيون. كيما تعرفوا ثم برشا عباد يخدموا بال لي دياغرام دو سيكونس، لي دياغرام دو كلاس، الكا ديوتيليزاسيون هذوما لي دياغرام هذوما اللي تشوفوا فيها. دونك باش نشرح لكم كيفاش خدمت. دونك اول حاجه خدمت بان لوجيسيال اسمه ارشيتكت. داكوغ. دونك باش تمشيو جوست هوني في الجوجل وباش تكتبوا ارشيتكت. هذه جوست UML موديلينغ تول. شفتوا هذا اسمه انتربريز ارشيتكت. معناتها جوست تكتبوا في الجوجل. انا خاطري صار لي مده ما خدمتش بيه، مي اللوجيسيال هذا فيه فيرسيون غراتويت وفيرسيون بالفلوس. داكوغ. جوست معناتها كان تحبوا نوريكم كومون لي تيليشارجي اي تو تنجموا تجيوني في الانستغرام ونعطيكم اللين. داكوغ. سينو باش تكتبوا هذا اللوجيسيال. داكوغ. كيما هكا اللوغو نتاعو بالضبط. داكوغ. نوريكم ليماج اللوغو نتاعو تحفون ياسر. تنجموا تعملوا به الموديليزاسيون نتاع معناتها اللوجيسيال اللي باش تخدموه، اي الكونسيبسيون UML معناتها لي دياغرام دو كلاس دو كا ديوتيليزاسيون tous les diagrammes de séquence. نعرفش انا خاطر فما بليزيور كيما هكا اللوغو نتاعو هكا في البلو. داكوغ. اسمه انتربريز اركيتكتور. هو خدمت به انا لي دياغرام نتاعي ومن بعد عملت لهم كوبيي وجلي كولي. داكوغ. كيما هكا شفتوهم هذه راهي اون ايماج. داكوغ. سي اون ايماج. هو اللوجيسيال تنجم تعمل به لي كولور، تعمل به هذه لانكلود سوبر ادمين. نوريكم هكا اون بلان ايكران. شفتوهم معناتها انا جوست خذيت ليماج حاضره من لوجيسيال. للاسف تو ما عادش عندي انستالي في الاورديناتور، مي سي ايبر فاسيل انستالي وحتى باش تخدموا به سي فاسيل. كان تحبوا نعمل لكم تيتو كومون انستالي وكيفاش تخدموا به قولوا لي في لي كومونتير ومش مشكل معناتها افيك بليزير. سينو هذه سي اون ايماج هزيتها حاضره وحطيتها. داكوغ. تنجموا تعملوا بليزيور معناتها بليزيور كومون ديريج. هذا السوبر ادمين هما كيما نقولوا احنا les utilisateurs de l'application. حنا وقت نخدموا كا ديوتيليزاسيون عندنا دي utilisateurs نسميهم اللي نحبوا. داكوغ. انا في الاكسبوزي هذا خذيت كيلكو utilisateurs، خذيت سوبر ادمين والادمين. داكوغ. وهذوما لي سيركل هذوم سو سون لي كا ديوتيليزاسيون تاعي. داكوغ. كيما تشوفوا هذه لانكلود انا مانيش باش ندخل في لي ديتاي معناتها دو كونسيبسيون UML اي تو. دونك جوست معناتها باش تفهموا برا هذه زاده سي ايماج. شفتوها هذه ايماج تاع الديابوسي اوسي. هذه مش ايماج، هذه هو فويي رسمتها انا. اش معناتها رسمتها انا؟ رسمت كل حاجه. مشيت لهوني للانسيرسيون. شفتوها تمشوا للشيب هوني ثم سيركل وثم كوشين. معناتها تجي هوني ترسم سيركل كيما هذا بالضبط. سيليكسيوني دو فوا تتحلك الفورما من الفوق. تجي هوني تعمل مثلا نحبوا في الروج ولا في الكولور هيكا. زاد نحبوا هكا في الروج. دونك انتم باش تتحكموا في لي كولور اللي تحبوا. داكوغ. شفتوها تحب تكتب فيه باش نعمل بوطون دروات ايديت تكست ونكتب مثلا هوني مانج بيان سور باش تكتب اللي تحبوا تصغر في التاع وتعمل اللي تحبوا. انسيرسيون نرجعوا لهوم نصغر في التيب. شفتوها نرجعوا في النوار. دونك كيما هذا. داكوغ. دونك انا جوست هوني اجي معناتها ديسيني هذوما لي سيركل ومن بعد ربطتهم افيك دي ليان. دونك باش نعمل باش نمشي كيف لانسيرسيون الشيب او بيان فيغور اللي عنده بالفرنسي. هوني ثم دي لينيا وجو نجي هوني لليوتيليزاتور ونربطو. شفتوه لي سيركل يظهروا اي فوالا. ومن بعد نبدل في الكولور نتاعو نرجعو روج نرجعو منعرفش انا هكا دي بوانتو دي تيغي نعمل شيب اوتلاين وهوني بونكتوي ولا حاجه. شفتوه يظهر لكم راني باش نكبر في ليكرون باش تشوف. شفتوه هذا اللي صنعته تو انا. داكوغ. دونك ومن بعد جوست جي سيليكسيوني تو لي كوموند هكا تو لي هذوما وعملت لهم انيماسيون واحده انهم يظهروا اون ميم طون. معناتها سيليكسيوني ونمشي الانيماسيون. مش حابه نطول عليكم معناتها تفهموا لي دو كونسيبت وهكاكا تولي تخدموا.
دونك نعمل بلان ايكران باش تشوفوا. جو كليك داكوغ معناتها جوست تيتر دانفورماسيون. دونك ومن بعد مثلا نحب نكتب هذا التكستو انكلود، نحب نكتبو فوق اللينيا. دونك باش نعمل تو سامبلومون باش نجي نعمل انسيرسيون تكست. هوني كي نكليكي على فيغور تجيني هذه زون دو تكست، شفتوها تكست بوكس و بيان زون دو تكست، كليكي عليها هات نكتبو تيك توك تيك توك داكوغ. تكتب اللي تحب من بعد تهزو تصغرو. ديجا اتيتر دانفورماسيون راهو الشيما زاده تنجمو تهزوه من اللوجيسيال، سوا تعملوا سيليكسيون وتهزوه من اللوجيسيال كوبي كولي، والا تعملوا كابتور ديكرو معناتها تاخذوه اون طونك ايماج وتلصقوه في الشيما نتاعكم. نعرفش فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ حطوا لي في لي كومونتير ولا اجوني في الانستغرام وقولوا لي على الكيستيون وانا نفهمكم باغ ان اوديو. داكوغ كيف نصغر في التاي، نبدل في الفورما، نبدل في الكولور، معناتها اللي تحبوا تعملوه. يترجعوا بلو. دونك نجي هوني نهزو عادي نحطو وين ما نحب. جو بو لانكليني مثلا هكا شويه، فو فويي عادي جدا. ها لا ليكرون. شوفوا بربي ما تخافوش من لي زانيماسيون، اسهل حاجه لي زانيماسيون، جوست الواحد لازمك تتخيل انت كيفاش الانيماسيون تحبها تدخل. داكوغ دونك ثم معناتها الشيما يا اما تعملوا له كوبي كولي ولا نوريكم مثلا طريقه اخرى. مثلا هي تنحل جوست تتخ معناتها اكسبليكاتيف. شفتوا هذه سيبوزون هذا ايماج شيما، انا نحب ناخذه اون طونك ايماج باش نعمل امبريمي ايكران. ثم بوطون في الكلافي اسمها امبريمي سيستيم باش تكليكي عليها ومن بعد باش تمشي وين ما تحب. نجي هوني نعمل ديابو جديد، جو سيليكسيون هوني نعمل نيو ديابوزيتيف، نعمل كونترول في نسيليكسيوني. شفتوها هذه جاتني ايماج، جو كليك دو فوا تتحلي هوني غوني، نكليكي على غوني يجوني هذو في لي كوتي نصغر كيما نحب. vous voyez معناتها كان عندكم كان تخدموا باي لوجيسيال نتاع كونسيبسيون اي ام ال تخدموا به الكونسيبسيون، تنجموا جوست تمشيو لللوجيسيال داكوغ تعملوا امبريمي سيستيم اي سي بون. توش الكلافي كانكم ما تعرفوش نوريها لكم، نوريكم في الكلافي هذا فيجوال باش تفهموني. بربي اللي عنده كيستيون نيزيتي با، واللي ما عملش ابوني يعملها كليكي على البوطون ابوني وكليكيو على البوطون نوتيفيكاسيون. به وين هالبوطون تلقاوها هوني نورمالمون. شفتوا هذه اونطري لا توش اونطري فوقها ثم بوطون سوبريمي وثم حداه بوطون مكتوب فيه امبير ايكران امبريمي سيستيم. داكوغ دونك بون ما ظهرش هوني للاسف مي اسمه امبريمي سيستيم. تري بيان كاو ومن بعد وتخدموا لي زانيماسيون عادي معناتها. به نجيو تو مثلا هذا دياغرام دو كلاس، كيف هذا دياغرام دو كلاس تهزوه. شفتوا هذا ايماج سوا تهزوه اون طونك ايماج ولا بالاليمون ولا تصوروه تعملوا دي كارو تسطروهم وكل شيء. لي زانيماسيون كي تبدا ايماج معناتها جوست كليك عليها دو فوا تمشي هوني انيماسيون وتختار الانيماسيون اللي تحب عليها. داكوغ شوفوا لي زانيماسيون حكيت عليهم في فيديو اسمه باج دو كارت، حكيت على لي ديفيرون تيب دي زانيماسيون، حكيت برشا ديجا الفيديو طويل شويه مي سي انتريسون كوم تتفرجوا فيه، تنجموا تقدموه شويه وتوصلوا لبارتي انيماسيون تتفرجوا في لي زانيماسيون كومون اجوتي دي زانيماسيون الحكايه الكل. سينو نجيو لهوني دياغرام دو سيكونس، كيما تعرفوا هاد دياغرام دو سيكونس مهمين برشا. به دياغرام دو سيكونس حتى هو خديت اون طونك ليماج. شنو عملت انا؟ جو في اكسبليكي لو جوري ديال الدياغرام نتاعي. دونك عملت هذا ان كادر في اون فوا نبدا نحكي نقول مثلا ليتاب الاولى اللي هي لوثنتيفيكاسيون لو في معناتها دو فير انريجسترمون، وين فوا جو كليك على البوطون باش يتعدى ليتاب اللي من بعدها اللي هي ديسبلاي برودكت هوني في ليكزامبل. دونك l'idée c'est quoi؟ عندي انا انيماسيون دوفيرتور، جي كليك انيماسيون دو فيرميتور وعندي انيماسيون دوفيرتور ونوتر انيماسيون دو فيرميتور ونعاود نفس لي زيتاب. دونك سي ايبر فاسيل باش ناخذ ان كارو واحد الشيما هذا باش نهز الشيما هذا نوريكم انا باش نوريكم لي زومبل اكزاكتومون. نعملو انسيرسيون نجيو هوني سوا نكليكيو نيو ديابوزيتيف ولا نعملو اونطري. داكوغ ونجي نكليكي الشيما نتاعي وهوني باش نمشي لانسيرسيون نعمل شيب جو في كليكي على هالكارون هذا وجو في ان ديزاين كيما هكا ومن بعد جو كليك دو فوا. داكوغ تحلي الفورما باش نحي الشيب من الفيلم معناتها لونطري معناتها الكونتوني نتاعها نعملو سون معناتها يكون فارغ كيما هكا. باردون ما لقيتش المو سينو نمشي لهوني للاوتلاين معناتها كونتورينغ نختار مثلا نختار روشين شويه. داكوغ ونختاروا مثلا هكا متقطع ديشس هوني
هكا كيما تحبوا نتوما. هوني سي افو دو جوي الكولور ديزاين داكوغ. باردون كونترول زد. شفتوا عملت كونترول زد بور انيلي. سينو باش نبدل الكولور نتاع الكونتورينغ نرجعو في الروج. شفتوها؟ دونك تو كي نعمل بلان ايكرون ما فيهش انيماسيون. vous voyez مازال ما عملتش انيماسيون. دونك لانيماسيون سي ايبر فاسيل. جوست تبعوني وفهموا ليدي. باش نعمل دوز انيماسيون باش نعمل عليهم كوبي كولي قداش من مره. دونك باش نكليكي على هالكاري اللي استعملته هذا داكوغ دو فوا ونمشي الانيماسيون. راهو تخدموا باي فيرسيون معناتها بالباوربوينت 2016 ولا 2007 ولا 2010 اللي هي سي كيف جوست باش تمشيو الانيماسيون. كيما حكيت قبل في قداش من فيديو عندكم هذوما دي تيب دي انيماسيون 4. دونك عندكم تاع لوفيرتور نتاع الفيرموتور وعندكم نتاع هذوما لي كولور اي تو وعندكم نتاع لي شما. معناتها تختار انت شما معين. مانيش ندخل في لي ديتاي باش نوريكم الانيماسيون. هوني باش نعمل انيماسيون دونطري وانيماسيون دو فيرموتور. دونك باش نعمل مثلا هذيا فلاي ان. شفتوها كيفاش هذا دخل؟ باش نعمل لكم اون بلان ايكرون باش تشوفوا. تكليكي ويدخل. نعاودها لكم باش تظهر بالباهي. باهي ما عجبتنيش نبدلها داكوغ. جوست نكليكي ونبدلها. سينو باش تكليكيو هوني شفتوا هذه انيماسيون بي ولا بانال انيماسيون باش يتحل لكم هكا على جنب. من هوني تنجموا تبدلوا الانيماسيون ومن هوني تنجموا تختاروا فازات معناتها الانيماسيون وقتاش تظهر. اسكو تظهر سيميلتانيمون اون فوا تدخل الديابو والا تدخل معناتها افيك الانيماسيون اللي قبلها والا بعد الانيماسيون داكوغ. دونك انا باش نخليها في الكليك وتوا باش نزيد اون انيماسيون باش نعاود نسيليكسيونيها داكوغ. وباش نمشي نعاود نعمل اد انيميشن خاطر باش معناتها نفس الاليمون كي تعملوا له دوز انيماسيون ديفيرونت لازمكم تعملوا معناتها فو دوفي اجوتي اون انيماسيون داكوغ. هو باغ ديفو يعمل اون انيماسيون وحده للاليمون. دونك كان تحاولوا تعملوا اون اوتر انيماسيون il va supprimer l'ancien. دونك انا باش نعمل اجوتي انيماسيون باش ما يمسحليش الانيماسيون هذه وباش نمشي مور اكزيت افكت. هوني دي انيماسيون سورتي باش تخلي البوات دو ديالوج هذيا. معناتها عندكم دو فاسون سوا تخدموا بالبوات دو ديالوج هذه ولا هونيا داكوغ. تكليكيو على هالبوطون يخرج لكم كيما هكا. تكليكيو هكا يخرج لكم او بيان تعمل ادد انيميشن. تجيني هوني باش نعمل باش نكليكي مثلا نختار فلوت اب. وحده دخلت وحده خرجت داكوغ. نعمل اوكي. شفتوا هوني دوز انيماسيون اي سون كريي. شفتوا كيما نعملش اد انيميشن ونمشي لهونيا الشيب باش يعمل نبدلها مثلا باش يبدل الانيماسيون اللي كانت داكوغ. دونك نرجع كونترول زد. دونك ديما تعملوا اجوتي انيماسيون كي تحبوا تعملوا دوز انيماسيون ديفيرونت. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. دونك هات ولي دو هات نعمل ايكرون باش تفهموا. تو جو كليك هذه ظهرت جو فيرم جو كليك خرجت. دونك ليدي انا علاش عملت لي زانيماسيون اون كليكون؟ علاش اخترت اون كليكون ما اخترتش هكا مثلا ابري ولا اون ميم طون؟ نحب كي انا نحكي معناتها او مود مثلا جو بريزونط الخدمه نتاعي كي انا نبدا نحكي ونكليكي وقت انا نكمل نحكي معناتها جو تيرمين الديفينيسيون ولا الكلام اللي نقول فيه باش نعرف بالبارتي اوثنتيكيت اللي هي البارتي اوثنتيفيكاسيون. جو كليك فيرموتور هذه تخرج ونورمالمون تجيني وحده جديده. دونك ليدي سي كوا باش نشد هذيا جو في لا سيليكسيوني لانيماسيون باش نعمل عليها كوبي كولي. شفتوها تغوا شفتوا اللي حطوا النيميرو ونحطها هوني. شفتوا هوني تغوا 4 معناتها لي ميم انيماسيون يتعاودوا. نعاود نعمل كولي كونترول في ونجي هوني البارتي مثلا هذه نحب نكبرها شويه. vous voyez دونك باش نحكي في البارتي هذه نعاود كونترول في. دونك زادتني كي تعمل انت حاجه كوبي كولي وهي فيها الانيماسيون معناتها تو فا كوبي معناتها كوبي ليليمون سيليكسيوني بالانيماسيون تاعو. دونك نعمل بلان ايكرون تفهموني توا بالباهي. جو بارل جو كليك اوكي. نعاود جو كليك تظهر الانيماسيون هذه. جو كليك تمشي جو كليك تظهر الانيماسيون. نحكي جو كليك جو تيرمين الكلام اللي نحب عليه. جو كليك تظهر الانيماسيون هذه. باهي سي بون. كان تحبوا معناتها من غير كليكي والكل جوست تجيو الانيماسيون اللي هي نتاع الفيرموتور ولا هذه لوفيرتور الاولى الثانيه وتعملوا ستارت وذ بريفيوس. شفت اش باش يجرى كي انا كون جو كليك على هذيا اون فوا باش نكمل الكلام نتاعي. كون جو كليك بهذه باش تتسكر الانيماسيون هذه باش تتسكر واللي بعدها باش تتحل وحدها. جو كليك اون فوا. شفتوها اون ميم طون. دونك سي افو دو جوي.
ما فهمتوش حاجه حطوا لي في لي كيستيون. سي فوز افي دي كيستيون كالعاده نيزيتي با. اللي ما عمليش ابوني يعمل، وسيرتو بربي يجوني الانستغرام شجعوني شويه واعملوا لي ابوني. وميرسي وبون كوراج للناس الكل، وربي معاكم ان شاء الله يا ربي. مونسيون تري بيان، وبربي اللي يعمل ستونس نتاعو وانا عاونته في حاجه يقول لي ويفرحني. سينو بون كوراج.